أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم 16 पारा 14 से 15 रकू की तिलावत में पढ़ना अल्लाह पाक अपनी बारगाह में कबूल और मंजूर करे और मुझे सही पढ़ने की तौफीक दे आमीन सुम्मा आमीन ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا نسفا فيذرها هكذا سفا لا ترى فيها عوجا ولا أمتا يومئذ يتبعون الداعي لا عوج له وخشعت الأصوات الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا يومئذ لا تنفع الشفاعة إلا من أذن له الرحمن ورضي له قولا يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون به علما وأنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من عمل ظلما ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا يخاف ظلما ولا هضما وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا وصرفنا فيه من الوعيد لعلهم يتقون أو يحدث لهم ذكرا فتعالى الله المالك الحق ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه وقل رب زدني علما ولقد عهدنا إلى آدم من قبل ونسي ولم نجد له عزما 16 पारा 14 से 15 रकू की मैंने तिलावत करी या अल्लाह पाक कोई गलती हो तो माफ करना जब हम दुनिया फानी से रुखसत हो हमारी ज़बान पे होगा हक़ ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आमीन।